طول عمري أحب البساطة، ما بحبش اللبس اللي مليان ألوان فاقعة ولا تقطيع، والطقم اللي بيلفت نظري واختاره ضروري يكون حاجة هادية. وبحب الصور المتصورة بالكاميرا ومطبوعة كروت، أمسكها بإيدي واحتفظ بيها وأشوفها كل ما أبقى مخنوق ومتعكنن وتغير مزاجي، مش على التليفون متصورة ومنسية. وبحب الزيارات في البيوت في أي مناسبة أو من غير، مش زي دلوقتي كل فين وفين ومقضينها مكالمات وخلاص. حتى الكلام مع غيري بحب يكون بسيط، من غير تكلف وعملان حساب لكل حرف بيتقال. وكمان العفش بحبه هادي، من غير أي شغل كتير وكلكعة. والصحوبية بحب فيها البساطة، مش مهم انت تسأل ولا انا اللي سألت، المهم اننا نكلم بعض، والعتاب يكون خفيف من غير تخويف وتعنيف. وعادي لو الاكل مش كتير، المهم ان احنا هندوق من كل صنف ولو لقمة. وبستطعم الشاي المصبوب في كوباية ازاز مش في المج. ويا سلام لو الشوكولاتة تكون سادة من غير حشو يضيع طعمها. ويا سلام لو قدرت افطر على عربية فول، بيبقى فعلا ده احلى فطار. حتى جراب التليفون ما بحبوش مبهرج ومضخم حجمه، وبحب اللون الاسود واحترم هيبته. وبعشق الكتب المطبوعة اللي بقلبها بإيدي صفحة صفحة رغم إن النت ما خلاش. وأحب الجوابات والرسائل المكتوبة بالورقة والقلم، ليها طابع وطعم غير أي كلمة بتتكتب في الشات. وبتمزج لما اكل البيتزا بايدي مش بالشوكة والسكينة. ومحبش الريحة النفاذة اللي بتقلب البطن، ولكن الهادية اللي ما يشمهاش غيري والقريب مني. وبحب العلاقات اللي محدش يعرف عن تفاصيل روعتها حاجة، لأنها أدوم وأهدى وأجمل وبعيدة عن الحسد والتطفل. وبموت في الشتاء وريحته، ولسه بتبسط لما بشوف المطر وبمد إيدي علشان ألمسه وأدعي ربنا باللي أتمناه. ولو مولود ما كملش يومين مسك بإيديه عقلة من صباعي، بحس ببهجة غريبة وكأنه قاصد إنه يمسك إيدي. وبحب دفى الشمس الصبح بدري في يوم برد وتكتكة. وبحب أكتب اسمي على إزاز عربية مركونة والتراب مغطيه. حاجات بسيطة لكنها مهمة، لأن كل شيء بسيط له رونق وتأثير رهيب. حتى المشاكل الكبيرة كانت في الأساس تفاصيل صغيرة وكبرت. افتقدنا التصالح مع نفسنا وبقينا نعمل حاجات علشان نرضي بيها غيرنا رغم إنها ما تشبه لناش. مع إن الواحد له حق على نفسه يسعدها ويحقق رغباتها حتى ولو مش على هوا غيره. كتير بتقول فلان وحشني، لكن عمرك فكرت انت مفتقد روحك ووحشت نفسك قد ايه؟ اعتنق البساطة لكي تعانقك الحياة، وما الحياة إلا العودة لفطرتنا الأولى. السلام عليكم.